السلام البنات، لاباس عليكم؟ هانيه. بغيت جيت نهضر عليكم على هذا المنتوج هذا، هاد المجموعة ديال الكولاجين. الحقيقة شي حاجة واعره. هاد المقشر هذا كنديرو جوج مرات في السيمانه، وهاد السيروم كنديرو في الليل، وهاد الماسك هذا، هاد الواعر هذا، واعر هذا، واعر البنات، كنديرو بالليل حتى هو، كنديرو مورا السيروم. الحقيقة شي حاجة واعره، كتطبقيه على وجهك وفي الصباح ما كتغسليش، كديري بحال الا gommage لوجهك، كتنوض لك داك الماسك كينوض شي حاجة كحلة في الوجه بحال هذا، كتحكي بحال الا درتي المقشر. الحقيقة شي حاجة واعرة يا البنات، غير زعموا عليه، في شي حاجة فنه والله الا. من نهار بديت كنديرو ولا وجهي حسن وكنحس به رطبه، ما كانت البشرة ديالي ناشفة بزاف، ناشفة بزاف.